قناة أصوات من نور تقدم لكم هذه التلاوة النادرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل إني أنا النذير المبين. عليه الصلاة والسلام. وقل إني أنا النذير. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم. الذين جعلوا القرآن عظيم فربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. الله عليه وسلم. الصلاة والسلام. وقل إني أنا النذير المبين. صلى الله عليه وسلم. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا الذين جعلوا القرآن عظيم فربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. صلى الله عليه وسلم. وقل إني
أنا النذير المبين. الله عليه وسلم. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. الذين جعلوا القرآن أنا عظيم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. اللهم صل عليه عليه وسلم. فقل إني أنا النذير المبين. الله عليه وسلم. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم. الله الذين جعلوا القرآن عظيم فربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلهًا آخر فسوف يعلمون. الله ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوا. سبحانه وتعالى عما يشركون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أتى أمر الله أتى سبحانه وتعالى عما تشركون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوا. سبحانه الله. الله أكبر.
سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بروح من أمره على من يشاء من عباده. الله سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى. الله يا حاج عبد الله. الله.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما تشركون. لكم فيها دفء ومنافع ومنها تاكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغين إلا بشق الأنفس. خلق السماوات والأرض بالحق سبحانه وتعالى تعالى عما يشركون. خلق فيها دفء ومنافع ومنها تاكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين
أحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قبض السبيل ومنا جائر ولو شيء لهديكم أجمعين والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزين ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جاهر ولو شيء لهديكم أجمعين والليل أنزل من السماء إماء لكم يا مقتدر الله الله
كرم علينا كمان. النبي نقولها ثاني تسمع عليك النبي. الله الله ما شاء الله ما بارك الله عظيم في تسيمون الله في تسيمون يا لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون الله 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 تفكرون الله
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره وسخر لكم الليل والنهار والشمس وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره والله عظيم وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر الله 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 إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون الله صدق الله.